تعالي اقولك ازاي تفك الطحينة في البيت بتبقى احلى من بتاع المطاعم. اول حاجة بتجيب نوع طحين يكون نظيف، ونحط عليها معلقة كبيرة كمون على كزبرة ورشة ملح، ونحط عليها كمان معلقة من الخل، ننزل عليها بعصرة نص ليمونة، وبعد كده نحط شوية زيت برضو في حدود معلقة، وبعد كده نحط عليها شوية مية، ونقلب الكلام ده كله كده لحد ما يمتزج معانا، هتلاقيه تقل ولونه فتح كده، هتلاقيه تقيل وهتعوز كمان شوية مية، نزوده شوية مية ونقلب كمان لحد ما نوصل للقوام اللي احنا عايزينه، وهو ده بالظبط القوام اللي احنا عايزينه. هتاكلي احلى طحينة واحلى طعم باذن الله. بس ما تنسيش تحطي اللايك وتشتركي في القناة وفعلي زر الجرس، تاكليها جنب اي مشاوي